قالت لك الصراحة راني عجبتني، رحت لدار لينا وقالت لها هبطي لي هذيك اليابسه. هذيك اليابسة هي اللي راه عندها ال compte تاع الجديد، العرقوبه اليابسة هي وهذاك الزامل تاع سيف والزامل تاع شهراير. كاين واحد الصحفي كان شهراير يهدد فيه، هذاك الصحفي على ما شكيت بشهراير، راه ما شكيتو بيه. كاين واحد الصحفي في واحد القناة حاكم شهراير، حاكم عليه التصاوير ويهده باش يعطيه الدراهم ولا ما ينشرش التصاوير. je pense عطاه الدراهم، على ما شكيت بيه. mais راكم عارفين كاع compte تاع سيف وتاع شهراير وماسحين فيا الخدمة يا بني القحاب، يا الزوامل، يا المشاهير تاع نصكم زامل يا القحاب. تجي تحكي معايا مشهورة ولا يجي يحكي معايا مشهورة نعري عليه في ال privé. جابت فيكم اماتكم، روحوا هضروا معايا يا الزوامل. كاع عارفين ال compte تاع سيف وشهريان. كارولين هذاك ال compte تاعك، لا روح نخمك، هذاك ال compte مش تاعي، روح جيب حقك الزامل.